شباب اليوم موضوعنا عن البارد مال الماكينة. مثل ما تشوفون انا هنا مرتبه هذا حتى اقدر اطبع عليه. اليوم راح نسوي لكم نفس هذا بس طبع تسقام. مثل ما تشوفون عندنا هذا البوري مقارب للتقويسه مالته. خليكم وياي نشوف شلون راح خير اللي فعل خير فرحنا رغم كل جماية وكشخنا لك بوقفاتك مثل ما تكشخ الضباط بالنجمة. كشخنا لك بوقفاتك بفزعاتك مثل ما تكشخ الضباط بالنجمة. نعرف قيمتك عليها وما جيناك وبس الزلمة يعرف قيمة الزلمة. نعرف قيمتك عليها وما جيناك وبس الزلمة يعرف قيمة الزلمة. أريد اليوم أسلم عليك بطريقة فشل وزحمة. أريد اليوم أسلم عليك بطريقة تفشل وزحمة. إلك ما راح أمد يمنا يسلم عليك بالعزمة. إلك ما راح أمد يمنا يا ماي أسلم عليك بالعزمة. وأكيد الناس راح تقول أبوه إيش عجبنا معلمة. لا عمانا مو شهدان وهذا يعرفون مو غشمة. لا عمانا مو شهدان. حبايبي هسه هنا كملتاي وفيديو ممتع وان شاء الله استفاديتوا من عنده. جربوها، شغلتها حلوه مرتبه، شغلتها قويه. شوف هسه بالنسبه لهاي الحديده ابد ما تهدها، فشغلتها مضبوطه. بالنسبه للسبرنج اللي بالداخل اي سبرنج موجود عندكم قوي تقدر تفتحه وتسوي على حجم هذه تطلع له منه ومنه يصير هنا الشكل حتى يصير تقدر تضغط بيه. شغلتها مرتبه. هاي القديمه وهاي الجديده بلاد.